خليك ليا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وخليك ليا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وملاقنا عجبني فيه الرزانة، طيبة القلب ولحننا شكون بحالي انا. وانا وملاقنا عجبني فيه الرزانة، طيبة القلب ولحننا شكون بحالي انا. خليك ليا. صباح الخير عليكم واهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم vlog جديد، نهار جديد و vlog جديد. غادي اليوم الحد غادي ندوزو في واحد la piscine حدانا، غادي نمشيو نديو الدراري la piscine. هما مخرجين يعني ال passe ديال la piscine كيمشيو كل نهار، ولكن اليوم الحد غادي ندوزوه ان شاء الله في تما، ومن بعد غادي نمشيو نتغداو. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. خليكم معايا، صباحكم مبروك، مرحبا عليكم. اللي تاخدك من أسى الدنيا بحنان، واللي ضحكتها بتديك الأمان، هي دي اللي تداري برموشك عليها، هي دي اللي تشيلها فوق راسك كمان. دلع البنوتة دلع، قولها اللي في قلبك طلع، وارمي هم الدنيا وسلي، دي اللي بتهنن وتطبطب، دي اللي احلى واجمل واقرب، لو تسيب يوم حتة تضل. دلع البنوتة دلع، قولها اللي في قلبك طلع، وارمي هم الدنيا وسلي، دي اللي بتهنن وتطبطب، دي اللي احلى واجمل واقرب، لو تسيب يوم حتة تضلم. دي اللي واخدة في الدلع 100 دكتورة، ماشية بالدلدق سعادة عالجميع، دي اللي أي عظيم أكيد بتكون وراه، وفي زعلها الكرة الأرضية تضيع. دي اللي واخدة في الدلع 100 دكتورة، ماشية بالدلدق سعادة عالجميع، دي اللي أي عظيم أكيد بتكون وراه، وفي زعلها الكرة الأرضية تضيع. دلع البنوتة دلع، قولها اللي في قلبك طلع، وارمي هم الدنيا وسلي، دي اللي بتهنن وتطبطب، دي اللي أحلى وأجمل وأقرب، لو تسيب يوم حتة تضل. دلع البنوتة دلع، قولها اللي في قلبك طلع، وارمي هم الدنيا. والحبانات المهم دوزنا الصباح، جينا وصلنا مع ديك 11 بحال هكاك، ودابا 2:30 ديال النهار. درنا عملنا شوية، دوزنا ضحكنا نشطنا، مشينا كلينا شوية. هذيك السيبيا عمرني ما كليتها بهذيك الطريقة، ال rebozada يعني ديك مديوره في واحد la tempura ديال بحال التخليطه ديال المعقوده ومقليه زوينة. شربنا شي حاجة وهذاك حيدو غير الجوع واحد شوية. دابا غاديين لل restaurant ان شاء الله نلقاو البلاصة، راه 2:30 دابا ديال النهار. ايوا صافي نتغداو وغنشارك معكم الغديوه ديالنا. يلا. بتديك الأمان، هي دي اللي تداري برموشك عليها، هي دي اللي تشيلها فوق راسك كمان. دلع البنوتة دلع، قولها اللي في قلبك طلع، وارمي هم الدنيا وسلم. دي اللي بتهنن وتطبطب، دي اللي احلى واجمل واقرب، لو تسيب يوم حتة تضل. دلع البنوتة دلع، قولها اللي في قلبك طلع، وارمي هم الدنيا وسلم. دي اللي بتهنن وتطبطب، دي اللي احلى واجمل واقرب، لو تسيب يوم حتة تضلم. دي اللي واخدة في الدلع 100 دكتورة، ماشية بالدلدق سعادة عالجميع. دي اللي أي عظيم أكيد بتكون وراه، وفي زعلها الكرة الأرضية تضيع. دي اللي واخدة في الدلع 100 دكتورة، ماشية بالدلدق سعادة عالجميع. دي اللي أي عظيم أكيد. والحبانات كملنا الغدا وصافي خارجين غادي نمشيو للدار، غنمشي نعس شوية. الحال سخون عندنا، واحد الحرارة قريبه 40، الحال سخون عندنا، هذا الحرارة ديال مراكش. المهم ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا بالفيديو حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. شكرا لكم، شكرا على التتبع ديالكم، و bye bye. عليكم، bye bye. خليك لي يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وخليك لي يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا.